بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. إن الذين سبقت لهم
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة يومكم الذي كنتم هذا يومكم الذي كنتم توعدون. هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. وعدا علينا وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا فاعلين. لا يحزنهم الفزع الأكبر. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم لا يحزنهم الفزع
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا وعدا علينا وعدا علينا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا إن في هذا لبلاغا إن في وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ولقد كتبنا الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن فيها لبلاغا إن في هذا لبلاغا إن
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون صدق الله العظيم इस्लामिया में आयो कायद मुहतरम जहें गुलिस्तान में पढ़ियो वियो आ बुखारीअ जो ख़तम जहें गुलिस्तान में पढ़ियो वियो आ बुखारीअ जो ख़तम जामिया